يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. واحفظ كتاب الله واستمسك به، فالعلم كل العلم في القرآن. واطلب صغار العلم قبل كباره، واحفظ متون العلم بالإتقان. وإذا طلبت العلم فاعرف قدره، وأت البيوت أخي من البيبان. جالس شيوخ العلم وانهل منهم، واظفر أخي بالعالم الرباني. عليه إيجابا لكل يوم إطعام مد مع قضاء الصوم، كمرضع خافت على الصغير ولم يكن ثم غنى للضير. قال كمرضع خافت إلى آخره، أي كما يجب الإطعام والقضاء على مرضع إلى آخره. وحاصل ذلك أن المرضع إذا خافت من الصوم على ولدها الرضيع ولم يكن ثم أي هناك غنى للضير، أي استغناء لولدها عنها بضئر، أي مرضعة أخرى تعطف عليه بإرضاعه مجانا أو بأجر غير ميسور للأم، أو لم يقدر الطفل غيرها، فيجب عليها أن تفطر وتطعم وتقضي. كيف ضبطت عندكم ضير؟ بالياء هي الضئر. الشيخ قبل هذه احنا حط ولاء او صام شهرين ولاء هي ولاء متابع. زعما المشايخ صحوا لنا ولاء نعم. في اي بيت؟ الرابع الرابع أو صام شهرين ولاء نعم. ولاء النسق ولاء متتابع. والضئر لا يختل الوزن لا يختل الوزن، بالتالي صححها للضئر. الضئر هي المرضع التي ترضع بالأجرة. يعني الناظم قال لك أن المرضع إذا خافت من الصوم على ولدها الرضيع أفطرت. الضيري هي قراءة حمزة عندنا ممكن نعم صحيح. وبدلت همزتها أصلها الضئر، وبدلت همزة ياء، وهي لغة صحيحة وردت بها قراءة حمزة وهشام عن ابن عامر في الموضوع. تفضل. فإذا المرأة خافت على ولدها ولم تجد ضئرا ترضعه جاء لها أن تفطر وتقضي. هذا هو القول المشهور. نعم تفطر وتقضي. تفطر وتقضي هذا هو المشهور. واصل. أو لم يكن الطفل سواها يقبل، أو حامل تخشى على من تحمل. كل هذا له نفس الحكم. قال أفضل إلى آخره. الراجح أنها إذا أفطرت لذلك عليها القضاء فقط دون الإطعام، والله أعلم. يعني اختلفت الروايات في هذا. قرأت جاء في المدونة. قال جاء في المدونة قلت ما الفرق بين الحامل والمرضع؟ فقال لأن الحامل هي مريضة والمرضع ليست بمريضة. نعم. وهذا ما توصل إليه عن طب الحديث، يعتبرون الحامل مريضة، يعتبرون الحامل في حكم المريضة، والمريض حكمه في الشرع ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام قضاء فقط. وأما المرضع فهي ليست بمريضة، فإذا أفطرت يعني قضت، ومنهم من يوجب عليها بعد ذلك مع القضاء الفدية، ومنهم ما القضاء فقط. زين. ويستحب فدية للهارم أو عطش كلاهما لم يصم. قال فدية عن كل يوم ثلث قدح مصري وهو المد عند مالك. للهارم الشيخ العاجز مد واحد من غالب القوت، هذا مشهور عن مالك. مد واحد يعني نصف ساعة، هذا ربع ساعة.
ربع الصاع 4 أمداد، نصف كيلو، نصف كيلو غرام تقريبا. هو أزيد من نصف، هو 600 وحاجة، 600 إلى 650. وعندنا المد النبوي نرويه بالسند المتصل ومقداره معروف، فهو ويختلف باختلاف الدقيق، باختلاف ما يوضع فيه. فإذا كان وضع فيه بقول أو أرز أو دقيق فيختلف الوزن، كاين أشياء عندها كثافة وأشياء ما عندهاش كثافة معروفة. فيصل إلى 650 في بعض الأشياء. كما في الدقيق الدقيق يثبت، نعم، يصل إلى 650 تقريبا. وقد اختبرناه واختبره غيرنا فوجده كذلك. موجود المد النبوي موجود، نعم. احنا عندنا مش هو المد النبوي نفسه، مدا معدلا على المد النبوي بالسند المتصل. مد معدل على المد النبوي بالسند المتصل. نعم. تعديل المد، مش المد النبوي ولا قلنا على الكيلة هذه موجودة. الكيلة هذه موجودة، الكيلة نفسها هي معدلة، عندنا كيلة معدلة على المد الذي عدل على المد النبوي إلى يومنا هذا موجودة. هذه الكيلة فيها ما تشاء. فلما اختبرت هذا المد وجد أنه يختلف في الطعام. الدقيق خاصة يثبت، يعني ما فيش فجوات، كثافته كبيرة، بس إلى حدود 650 تقريبا. الأرز وبعض البقوليات يخف. لذلك نقول لو كان مش نص كيلو، نص كيلو 600، أنا نقول للناس في حدود كيلو 2 كيلو، لأن اختلفت فيها الأقوال. ماذا مالك مد صح، لكن مده مش نص كيلو في الدقيق، أكثر من نص كيلو 650. كل خلي 5 كيلو، لأن في الفدية المولى تبارك وتعالى يقول ومن تطوع خير، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام المساكين، ومن تطوع خير فهو خير له. نحث الناس على زيادة التطوع. وما نص كيلو أقل من المد هذا. ولذلك الذي تبرأ به الذمة على الأقل 650 إلى كيلو فأكثر. وفي كثير وبعض المذاهب يرون أن الفدية تكون بصاع. تفضل. يعني صاع 2 كيلو 300 تقريبا. أكثر من 2 كيلو. 2 كيلو و200 إلى 300 غرام. كيلو ونص. نعم. 600 في الربع. قال في بعض الأشياء إذا كان في الدقيق تصل إلى 2 كيلو ونص المد. احنا خلاص هذا تطمئن، راك إن شاء الله على جميع المذاهب تبرأ ذمته. تحب أقل ما قيل 650 في الدقيق تبرأ ذمته. أما هذه تاع 500 نص كيلو برك ما زين. للهارم الشيخ العاجز بكباره عن الصوم حالا ومآلا. هذا الدخل فيه وعلى الذين يطيقونه، العاجز عن الصيام أو المريض مرضا مزمنا أو نحو ذلك، أو عطش لم يقدر على الصوم زمنا ما، وإلا فلا فدية ولزم الصوم حين القدرة. هو العطش هنا الشيخ مريض. مريض هو يعطش. اللي قلنا يشفطوا ما الآن صحيح بعض الناس، وهذه حالات نسأل الله العافية والسلامة. يعني التشيح عنده الغدد اللعابية، يكون عنده مشكل في الغدد اللعابية فيحتاج إلى أن يشرب الماء باستمرار. والله سقيت واحد الشيء ولا مشكل. نسأل الله العافية والسلامة. نسأل الله العافية والسلامة. فهذا لا يستطيع أن يصوم وهو معذور في ذلك، فهو مريض يفطر ويفدي إلا إذا زاد هذا الأمر. لا، مرض السكر غير. مرض السكر بحسب تقدير الطبيب وبحسب الحال. مرض السكر يقدر يصوم في بعض الأحيان ويفطر أحيانا بحسب حاله ويراقب السكر. بعضهم صحيح، بعضهم نفس الشيء. لكن هذا مرض جفاف الغدد اللعابية مرض مستقل يعني.